السلام عليكم أساطير HD أكشن. بطل فيلمنا النهاردة هو محقق من العيار التقيل بيتم استدعائه في أكاديمية الشرطة علشان يبحث في مقتل أحد الطلاب، وبمساعدة شاب فائق الذكاء بيقدر يوصل لحل اللغز، لكن الحقيقة في النهاية كانت غير متوقعة تماماً. وبيبدأ فيلمنا في نيويورك سنة 1830 مع المحقق الشهير لاندور اللي بيتفاجئ بوجود نقيب أكاديمية الشرطة عند الكوخ بتاعه، وبيعرف لاندور إن رئيس الأكاديمية بنفسه طالب منه يجي علشان عايز يتكلم معاه. وبالفعل ما بيقدرش لاندور يرفض، وبيوصل لمكتب رئيس الأكاديمية اللي بيفضل يمدح في أدائه ويقول له إنه عارف كل حاجة عن الجرائم اللي حقق فيها ونجحت كلها. بس لاندور بيبقى فاهم كويس إنه يعرف كل حاجة، واللي من ضمنهم بنته اللي هربت من فترة كبيرة ومش لاقيها لحد دلوقتي. وهنا بيتكلم النقيب وبيعرف لاندور انهم عايزينه في موضوع شديد السرية، والرئيس بيأكد له ان في واحد من المجندين بتوعهم لقوه مشنوق على شجرة ومش عارفين ليه عمل في نفسه كده، خصوصا ان الرئيس بيأكد انهم بيضغطوا على المجندين فعلا، لكن بيعرفوا امتى يوقفوا الضغط ده. بس النقيب بيفاجئ لاندور وبيأكد له ان في حد لعب في جثة المجند فري اللي شنق نفسه، وبيتصدم لما بيعرف لاندور ان في حد فتح صدر فري واخد منه القلب. فبيروح بسرعة للمشرحة علشان يشوف الجثة ويفهم ازاي ده حصل علشان يقدر يحدد المتهم، وبيعرف من الدكتور الأدوات اللي ممكن حد يستخدمها علشان يحافظ على القلب، لأن اللي خرج القلب من فري كان دقيق جدا لأنه كان عايز يحافظ على صلاحية القلب لسبب ما. بس في نفس الوقت أي حد ممكن يعمل كده، مش شرط دكتور، وده لأن الأدوات كلها بسيطة ومتاحة. بعدها الرئيس بيتكلم مع لاندور لوحدهم وبيطلب منه ينقذ سمعة الأكاديمية ويكتشف اللي عمل كده في أسرع وقت. فبيروح لاندور عند الشجرة اللي اتشنق فيها فري وبيسأل المجند اللي اكتشف الموضوع، فبيأكد له المجند ان الدنيا كانت ضلمة وشاف فري وهو شانق نفسه ورجله كانت لامسة الأرض. فبيرجع لاندور للجثة وبيوري النقيب أثار مقاومة على رقبة فري، وده معناه ان في حد هو اللي شنقه وما انتحرش. ساعتها بيوصل الدكتور وبيتكلم معاه لاندور لأنه ما بصش كويس على جثة فري وما أخدش باله من آثار المقاومة اللي على رقبته. كمان بيفتح إيد فري المتجمدة وبيلاقي ان فيها قطعة ورق، بس الكلام اللي فيها مش مفهوم بسبب انها مقطوعة. وبيفضل لاندور عند الشجرة علشان يكتشف اللي حصل مع فري لحد ما بيجيله واحد من المجندين اسمه بو، واللي بيقول له انه قدر يستنتج حاجة في قضية فري، وهي ان اللي عمل كده اكيد شاعر، وبيسيبه وبيمشي من غير ولا كلمة زيادة. وفي اليوم التاني لاندور بيقف مع المجند اللي كان حراسة على غرفة فري، وبيفهم منه ان في ضابط جه وطلب منه يرتاح وهو هياخد مكانه، ولان الدنيا كانت ضلمة ما قدرش يحدد ملامحه قوي، لكن خد باله من البدلة اللي كان لابسها لأن كان فيها كتافة مقطوعة. وبيقرر لاندور إنه يروح للحانة اللي جنب الأكاديمية بالليل، يمكن يعرف أي حاجة من هناك تساعده في حل اللغز ده. وبيعرف لاندور من عاملة البار إن حكاية القضية دي اتعرفت من بو اللي بيجي هنا كتير علشان يشرب. فبيروح لاندور يقعد معاه وبيسأله ليه بيشرب كتير، فبيأكد له بو إن الشرب بيساعده على تخفيف اكتئابه الدائم. فبيسأله لاندور هو ليه قال إن اللي قتل فري كان شاعر، فبيبدأ بو يشرح له إن القلب رمز للحياة والموت عبر التاريخ، وبيستشهد بقصايد كتير جدا كلها كانت بتتكلم عن القلب وإنه رمز الحياة والإنسان من غير جسم فاقد كل شيء. كمان بيعرفه إنه هو كمان شاعر، ويمكن فكر بالطريقة دي بسبب شغفه الكبير بالشعر والكتابة. ولما بيحس لاندور إنه مش هيستفيد حاجة بيقرر إنه يمشي، بس بو بيوقفه وبيقول له إن في واحد من المجندين كان بينه وبين فري خصومة رغم إنهم كانوا أصدقاء، لكن فجأة ما بقوش بيكلموا بعض ومحدش يعرف حاجة عن الموضوع ده. وفعلا في اليوم التالي بيستدعي لاندور المجند ماركيز ابن الطبيب وبيسأله عن الموضوع، فبيتوتر ماركيز شوية وبيقول له ان فري كان ماشي في سكة ما حبش ماركيز يمشي فيها وبيصاحب رفقاء السوء، وده سبب الخلاف بينهم، ومن ساعتها مش بيتكلموا. فجأة بتيجي ورقة للنقيب من القاتل ومكتوب فيها انه قتل حيوانات في الغابة واخد قلبهم. فبيتعصب النقيب جدا وبيأمر الحارس بتاعه انه يفرض حظر التجول على المجندين بالكامل علشان يسيطروا على الوضع ده وما يزدادش سوء. وتاني يوم بيقرر لاندور انه يتفق مع بو يساعده في التحقيق بسبب ذكائه الشديد، لكن بيأكد له ان ما ينفعش حد يعرف اي حاجة، وبيديله الورقة اللي كانت مع فري في ايده وبيطلب منه يدور وراها لحد ما يوصل لبقيتها او لمعناها. وفي الليل بو بينجح في فك الشفرة بسرعة وبيروح لاندور، وبيبدأ الشاعر الافضل بو في شرح محتوى الرسالة وتخمين الحروف الناقصة من الورقة، لحد ما بيتوصلوا ان الجملة اللي كانت مكتوبة هي تعالى عند الرصيف وقابلني.
تقابلني. وبيفهم بو إنها ست مش راجل، لأن الراجل كان ممكن يقابل فري في أي مكان تاني. وهنا بو بيقول له إنهم لو بيدوروا على بنت فهو ممكن يكون شافها، لأن في اليوم التالي لموت فري صحى وشاف أجمل بنت مرت عليه في حياته، لكنه ما يعرفش هي مين ولا اسمها إيه. وتاني يوم بيروح لاندر لغرفة الطبيب وبيلاقي فيها كل الأدوات اللي تساعد على خلع قلب فري، وبيقرر يسيب رسالة لبو علشان يقابله في بيت التلج اللي جنب الأكاديمية. وبيتجه لاندر على هناك وبينجح إنه يكتشف طقس معين بيتم استخدامه هنا. ولما بيوصل بو بيكمل الصورة معاه إن القلب بتاع فري اتحط في نص الدايرة اللي كان بيتم عمل الطقوس فيها. وهنا بيفتكر لاندر صديق قديم ليه بيفك الشفرات ومحترف للغاية. وبالفعل بيتحرك هو وبو على هناك وبيقابلوا الخبير وبيسألوه عن الطقوس دي، فبيأكد لهم إن الطقوس دي بتخص عبدة الشيطان، وفي كتاب عن ساحر معين قتل 700 ساحرة قبل كده. وده كتاب خطير جدا، لأن ببساطة الساحر حط فيه وصفات وطرق معينة تخلي الناس ما تموتش أبدا. وهنا يا صديقي وجب التنويه إن كل ما يذكر في أحداث الفيلم هو خيالي بحت ولا يمت لأسرة القناة بصلة. نرجع للفيلم يا صديقي. لما بيفهم بو إن في مجندين بيتبعوا عبدة الشيطان بيقرر إنه يقرب منهم ويفصح عن ميوله تجاه الدين، وإنه هو نفسه بيتمنى ما يموتش أبدا علشان يقرب منهم. وبيروح للطبيب اللي بيلاقيه تعبان وبيكتب له على أجازة. وماركيز الابن بيأكد للقائد بتاعهم إن بو تعبان فعلا علشان يعفيه من الخدمة كام يوم، وبيقول له ماركيز على ميعاد يقابلهم فيه. بعدها بيروح بو للكوخ بتاع لاندر وبيلاقي عنده مكتبة عتيقة جدا وفيها كتاب للشعر، لكنه لما بيفتحه بيلاقي فيه سلسلة وقعت منه وبتطلع تخص بنت لاندر اللي هربت من زمن. وبيبدأ بعدها بو يحكي لاندر على اللي حصل معاه لما راح يقعد مع ماركيز ورفاقه. وبيسمع هناك واحد اسمه بالينجر بيتكلم عن أخت ماركيز اللي اسمها ليا، وإنها كانت على علاقة مع فري وممكن يكون انتحر بسببها، لكنهم بيضحكوا وبيتوهوا الكلام في الموضوع ده. وبيفضل لاندر يفتكر بنته وبيشوفها قدامه، ولما بيكتشف إنها مجرد خيال بيحزن جدا وبيفضل يعيط. ولما بيجي يوم جنازة فري بيتفاجئ لاندر بأم فري جاية تديله المذكرات بتاعة ابنها، لأن المجند بالينجر سلمها ليها بعد فترة وطلب منها تحرقها لأنها مش فاهمة أي حاجة منها بسبب إنها مكتوبة بأرقام معينة. لكن الست شافت إن لاندر هو الشخص المناسب اللي ينفع ياخد المذكرات دي، يمكن تساعده بحاجة تظهر الحقيقة. وبالفعل بياخدها لاندر وبيروح البيت وبيبدأ في فك الرموز اللي فيها. وبيرجع بعدها للأكاديمية وبيقابل الطبيب وزوجته اللي بتفضل تتكلم مع لاندر وتشجعه لما بيقول لها إن مراته ماتت وبنته سابت البيت وهربت. وفي الليل بيروح بو لبيت الطبيب بعد ما تصاحب على ماركيز وبيسمع عزف الجميلة ليا، وبيبقى مبهور بيها جدا، خصوصا لما بيقول لها بيت لشاعر معين وبتكمله معاه، فبتفهم إنه مثقف غير أخوها وشلته البايظين. ولما بتطلع غرفتها بيطلع بو وراها وبيعرض عليهم يخرجوا شوية مع بعض، لكنها بتقول له إنها مشغولة. بس لما بتلاقيه بيتكلم فرنساوي وكذا لغة كمان بتنبهر بيه وبتكون عايزة تتعرف عليه أكتر، وعلشان كده بتوافق تخرج معاه. وبيخرج الاتنين فعلا وبيبقوا مبسوطين وباين عليهم الإعجاب المتبادل، لحد ما بتقوم ليا فجأة وبتكون عايزة تمشي، لكنها بتقع في الأرض وبتفضل تتهز بشكل غريب جدا لدرجة إن بو بيخاف عليها أحسن تموت. وبعد شوية بتفوق ليا وبتأكد لبو إن عندها مرض نادر جدا بيخليها تواجه الحالة اللي هو شافها دي كل فترة، لكن مع ذلك بيبقى بو معجب بيها على الآخر ومش فارق معاه أي حاجة تانية. وفي الليل لما كان مروح بيطلع بالينجر عليه وبينزل ضرب فيه وبيحذره إنه يقرب من ليا مرة تانية وإلا هيقتله. وهنا بيظهر لاندر في اللحظة المناسبة وبيضرب بالينجر وبيطلب منه ما يعملش كده تاني وإلا هيقدمه لمحاكمة عسكرية. وبيقعد بو بعدها مع لاندر وبيقدم إعجابه الشديد بيه وبذكائه، وبيأكد إنه هيعمل عنه كتاب كامل في يوم من الأيام علشان يخلد اسمه عبر التاريخ. وتاني يوم الكل بيتصدم لما بيلاقوا بالينجر مشنوق وقلبه متشال منه زي فري. الطبيب ما بيبقاش فاهم حاجة وبيقول لهم إنها مش نفس الطريقة اللي تم استخراج قلب فري بيها. وطبعا رئيس الأكاديمية بيبقى منزعج على الآخر لأن لاندر لسه ما قدمش القاتل وفي جريمة تانية حصلت. كمان بيأكدوا لاندر إنه لازم ياخد باله من بو لأنه كان بيقول إنه اتخانق مع بالينجر قبل موته بيوم وعايز يقتله. كمان بيعرفوه إنه كان صديق لفري لحد ما اتخانقوا في مرة وما بقوش يتكلموا مع بعض. وهنا بيروح لاندر لبو وبيسأله عن علاقته بفري لأنه كذب عليه وقال له إنه ما اتكلمش معاه أبدا، لكن بو بيأكد له إنه شد مع فري لأنه كان بيرخم عليه بسبب غرابة أطواره زيه زي باقي المجندين اللي بيسخروا من بو. لكن بو عمره ما يقتل لا فري ولا غيره من الأساس، ولاندر بيصدقه. وفي الليل بيجتمع الثنائي الخطير على العشاء في بيت الطبيب، وهناك ماركيز بيفضل يضايق لاندر بسبب إنه شافه وهو بيفتش شنطته في الأكاديمية،
فبتتعصب الأم بشكل كبير وبتكسر الحاجة اللي قدامها وبتقوم. ليا هي كمان لما بتلاقي الوضع كده بتقوم وبتتحرك، فبيتحرك الطبيب ولاندور للمكتب علشان يقعدوا يتكلموا شوية، وبيعرفوا الطبيب إن بنته عندها مرض نادر من وهي صغيرة، والمرض ده شبيه بالصرع، فجأة بيجيلها وبيخليها تتهز ومش قادرة تتنفس وما يعرفوش سببه لحد دلوقتي. بعدها بيقوم لاندور يتفقد البيت شوية، وبو بيستمتع بعزف ليا وبيعترف لها إنه مستعد يعمل علشانها أي حاجة. أما لاندور فبيتصدم لما بيشوف بدلة الضابط اللي فيها كتافة وقع، فبيستدعي الطبيب وبيطلب منه تفسير لده، وفجأة بيدخل عليهم النقيب وبيعرفهم إن في مجند كمان اختفى. بس لاندور بعد ما بيدور كويس بيعرف إن المجند لم كل حاجته وهرب، وأكيد خاف من الموت مش أكتر. وبيتحرك بعدها عند الخبير وبيسأله عن الراجل اللي قتل 700 ساحرة، وبيعرف إن اسمه هنري وبيشوف صورته، فبيجري بسرعة على الطبيب اللي حاطط في مكتبه نفس صورة الراجل ده. وبيخاف الطبيب جدا من لاندور اللي بيزعق وبيتهم هان بنته إنها بتتواصل مع الموتى. وبنلاقي إن ليا وأخوها ماركيز حاطين بو في دايرة الشيطان وبيعملوا طقوس علشان يخلعوا قلبه. والطبيب بيقول للاندور إن بنته كانت هتموت لكنها لقت طريقة تقدر تحافظ بيها على حياتها، ولأنه ما كانش قادر يوفر لها العلاج المناسب وافق على أي حاجة. ولما بيسألوا لاندور عن مكان ليا وماركيز بيقول له إنهم كانوا مع بو ومشيوا. لاندور فهم وبسرعة بيطلع يجري من البيت اتجاه البيت الجليدي اللي بيتم فيه الطقوس، وبيصحي بو من المخدر لكنه ما بيبقاش مركز كويس. وبتقول له ليا إنه مستعد يضحي بحياته علشان تفضل هي عايشة كويس وعلشان كده اختارته. لكن وقبل إتمام الطقوس بيظهر لاندور وبيعرف ليا إن هي اللي بعتت الجواب لفري، وبتوقع ليا النار في المكان من غير ما تاخد بالها. وبيدخل ماركيز في قتال مع لاندور علشان ينقذ أخته، لكن فجأة بتقع حاجة من السقف على ليا وبتموته. الكل مصدوم ولاندور بيسحب بو بسرعة والأم وبيخرجوا، خصوصا إن ماركيز بيفضل حاضن أخته لحد ما بيموت هو كمان. وبعد فترة النقيب بيشكر لاندور على اللي عمله معاهم، وإنه اكتشف إن عيلة الطبيب هي اللي كانت ورا كل حاجة من البداية. رئيس الأكاديمية هو كمان بيعرف غلطه وإنه مش المفروض يضغط على الجنود بالشكل ده. وبعد كام يوم بيوصل بو عند لاندور وبيقول له إنه بنته ماتي ليها علاقة بكل اللي حصل. ساعتها بيدخل الاتنين للكوخ وبيبدأ بو يشرح اللي فهمه، وبيطلع الورقة اللي كانت بخط لاندور لما بعتها له رسالة، وبيأكد له إنه نفس الخط اللي كان في الجواب اللي وصل لفري. طبعا بو لما عرف اندهش وما بقاش فاهم ليه ممكن لاندور يكون هو اللي بيقتل فري وبالينجر، لحد ما عرف اللي حصل لبنته ماتي، وهي إنها تعرضت للاعتداء لما كانت راجعة من حفلة رقص، واللي اعتدى عليها اليوم ده كان فري وبالينجر والمجند اللي هرب. وقتها لاندور اتصدم لما شافها وحاول يخفف عنها، لكنها كانت في حالة صعبة جدا لدرجة إنها راحت عند حافة الجبل وبصت لأبوها للمرة الأخيرة وهي بتقول له إن كده كل حاجة هتبقى تمام، وبترمي نفسها علشان تموت. وبيكون بو حزين جدا لأن لاندور خدعه. كمان بيأكد له إنه يعرف بموضوع مرض ليا، وعلشان كده استغله لصالحه لأنها بتحتاج قلب للطقوس بتاعتها، وعلشان كده الجريمة لبست فيها. وبيسأله عن اللي المفروض يحصل دلوقتي، فبيديله لاندور الورقة اللي تثبت إن هو اللي عمل الجرايم دي، لكن بو بيولع فيها قدام لاندور وبيودعه للمرة الأخيرة وبيمشي. وهنا بيروح لاندور عند حافة الجبل اللي بنته نطت من عليه، وبيقف زيها بالظبط وهو بيقول لها إنها دلوقتي تقدر ترتاح بعد ما جاب حقها من اللي جرحوها وتسببوا في موتها في يوم من الأيام، وبيرمي نفسه هو كمان. وبكده بينتهي فيلمنا النهاردة أسطورة. ما تنساش تدعمنا بلايك وتكتب لنا رأيك في كومنت علشان توصلك كل ملخصات HD أكشن.